اخلط القرنفل مع الليمون وضعه في هذا المكان قبل النوم، سيجعلك بقوة الحصان كل ليلة. حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما سوف تستعيد شبابك. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو الليمون ولو لمرة واحدة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعد القرنفل من الأعشاب الطبيعية المفيدة لصحة الإنسان، حيث يتميز بالعديد من الاستخدامات العلاجية والوقائية بفضل محتواه العالي من العناصر الغذائية الضرورية للجسم. ولكن ماذا يحدث للجسم عند تناوله مع الليمون؟ سنجيب في قناة الوصفات الزوجية من خلال هذا الفيديو على هذا السؤال، مستعرضا حقيقة فوائد القرنفل مع الليمون وفقا لموقع هيلثلين. فوائد مشروب القرنفل مع الليمون: تنقية الجسم من السموم. يمكن الاعتماد على مشروب القرنفل مع الليمون لتنقية الجسم من السموم، فهو من المشروبات القلوية التي تساعد على تنظيف الكلى والجهاز الهضمي والكبد والغدد الليمفاوية وتقوية المناعة. يتميز القرنفل بخصائصه المضادة للبكتيريا والفيروسات والفطريات، وإضافة الليمون إليه يكسبه نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساعد على تقوية الجهاز المناعي وتعزيز قدرة الجسم على مكافحة العدوى. علاج البروستاتا. يعرف سرطان البروستاتا بأنه اضطراب يؤثر على الرجال مع تقدمهم في العمر، حيث يسبب سرطان البروستاتا عدم القدرة على التبول وآلام في العظام والمفاصل. وهناك العديد من العلاجات الطبيعية التي تخفف من تلك الأعراض، منها القرنفل. وعند مزجه مع الليمون يقوم هذا الخليط بتعزيز الفوائد الصحية التي يمكن الحصول عليها للوقاية والحد من تضخم البروستاتا. وكما أن تناول كمية صغيرة من القرنفل والليمون تساعد في زيادة مستويات هرمون التستوستيرون، وبالتالي يعد القرنفل منشط صحي طبيعي ويعزز قوة الأعضاء الجسدية لدى الرجل. تخفيف ألم البطن. يلعب مشروب القرنفل مع الليمون دورا كبيرا في تسكين ألم البطن وتطهيرها من البكتيريا الضارة، ويرجع السبب إلى احتوائه على مضادات الأكسدة التي تساهم في تخفيف التهاب الأمعاء وتهيج القولون. فقدان الوزن. يساعد شرب القرنفل مع الليمون على إنقاص الوزن، لأن مضادات الأكسدة الموجودة به تساهم في رفع معدل حرق الدهون المتراكمة في الجسم. ولكن يشترط ألا يتم تحليته بالسكر الأبيض حتى لا يكتسب سعرات حرارية إضافية. تعزيز صحة الفم. مضمضة الفم بمشروب القرنفل مع الليمون من العادات الصحية التي تقلل من فرص الإصابة بتسوس الأسنان والتهاب اللثة، بالإضافة إلى التخلص من رائحة النفس الكريهة عن طريق مكافحة البكتيريا الفموية. كم مرة تشرب القرنفل مع الليمون في الأسبوع؟ يفضل شرب القرنفل مع الليمون مرة واحدة في الأسبوع، لأن تناوله يوميا قد يكون له تأثيرات سلبية على صحة الجسم. طريقة تحضير مشروب القرنفل مع الليمون. المكونات: الماء المغلي، 2 إلى 3 حبات من القرنفل، ثمرة واحدة من الليمون، ملعقة كبيرة من عسل النحل. طريقة التحضير. هناك طريقتان لتحضير مشروب القرنفل مع الليمون، وهما: الطريقة الأولى نقع حبات القرنفل في الماء المغلي، عصر الليمون بعد مرور 10 دقائق، تصفية المشروب جيدا، إضافة عسل النحل للتحلية، وبذلك يصبح المشروب جاهزا للتناول. الطريقة الثانية إضافة القرنفل وعصير الليمون وعسل النحل إلى الماء المغلي وخفق المكونات جيدا في الخلاط لمدة تتراوح بين 20 إلى 40 ثانية. تصفية المشروب جيدا قبل تناوله، خاصة إذا كنت تعاني من حساسية الأسنان. هذا ما يحدث لجسمك عند مضغ القرنفل على الريق. نظرا لاحتواء القرنفل على كم كبير من العناصر الغذائية المفيدة، فإن تناوله على الريق يعود بالنفع على صحة الجسم، حيث تشمل فوائده تخفيف حدة آلام الأسنان. ويستخدم القرنفل كمسكن لتخفيف حدة آلام الأسنان لدى من يعانون من تلك المشكلة المزعجة من خلال مضغه أو وضع حباته على مصدر الألم بشكل مباشر. ولكن حال استمرار الألم ينصح بزيارة الطبيب المختص لتحديد آلية العلاج المناسب. الوقاية من السكري. يحتوي القرنفل على مركب رئيسي يسمى نيجيرسين، والذي يعمل على تنظيم مستويات السكر في الدم، كما يساعد في تحسين إفراز الأنسولين، ما
يقلل فرص الإصابة بداء السكري، ولكن يجب على مرضى السكري استشارة الطبيب قبل تناوله لتجنب تداخل تأثيراته في الأدوية المستخدمة. تحسين صحة الجهاز الهضمي. قد تقلل بعض المركبات الموجودة في القرنفل من حدة قرحة المعدة بفعل احتوائه على زيت يزيد من سماكة مخاط المعدة، وبالتالي يحمي بطانتها من الإصابة بأي نوع من القرحات. كما أن القرنفل يعمل على تسهيل عملية الهضم والوقاية من الاضطرابات المختلفة مثل الحموضة والإمساك وغازات البطن. محاربة الالتهابات. يتميز القرنفل بقدرته على محاربة الالتهابات في الفم والحلق. تقليل الشهية. نظرا لاحتواء القرنفل على نسبة كبيرة من الألياف، فإن تناوله قد يساعد على منح الشعور بالشبع وتقليل الشهية، خاصة إن كان ذلك على الريق. فوائد أخرى للقرنفل: قتل البكتيريا الموجودة في الجسم، وعلى رأسها المسببة لأمراض اللثة والتي تسبب التسمم الغذائي واضطرابات الجهاز الهضمي. تحسين صحة الكبد. ضبط معدل السكر في الدم. تخفيف أعراض قرح المعدة وعلاجها. تقليل فرص تعرض العظام للكسور والضعف. وضع القرنفل تحت اللسان مفيد أم مضر؟ وضع القرنفل تحت اللسان من الطرق غير الشائعة لاستخدام هذه العشبة، ولكنها تقدم للصحة العامة العديد من الفوائد بحسب الدراسات المنشورة. تعزيز صحة الجهاز الهضمي. تخفيف أعراض قرحة المعدة أو علاجها نهائياً. تنقية الكبد من السموم. ضبط نسبة السكر في الدم وتحسين عمل هرمون الإنسولين بالجسم. تقليل فرص الإصابة بأمراض القلب. تقوية الجهاز المناعي، ويغني عن استخدام الأدوية المسكنة. خفض ضغط الدم المرتفع. يقي من الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي مثل الربو. يحد من خطر الإصابة بالسرطان. مكافحة البكتيريا الموجودة في تجويف الفم المسببة لتسوس الأسنان ورائحة النفس الكريهة ومشكلات اللثة. إنقاص الوزن. فوائد القرنفل للكبد. يعتبر القرنفل من الأعشاب الصحية للكبد، ويرجع السبب إلى محتواه العالي من مادة الأوغينول التي توفر له فوائد مذهلة بفضل خصائصها المضادة للأكسدة والالتهاب، وهي تعزيز وظائف الكبد وحماية الكبد من الالتهاب والتليف، تقليل فرص الإصابة بالكبد الدهني، الوقاية من سرطان الكبد. ومع ذلك يحظر على مرضى الكبد الإفراط في تناول القرنفل لأنه قد يؤدي إلى تفاقم حالتهم الصحية. طريقة استخدام القرنفل. هناك طرق عدة يمكن من خلالها الحصول على فوائد القرنفل كما هو موضح فيما يلي: شرب شاي القرنفل، إضافة القرنفل إلى الحساء، استخدام القرنفل في تتبيل اللحوم، ولكن يراعى استخدام القرنفل الكامل والاحتفاظ به في وعاء محكم الغلق، لأن عملية الطحن تفقده قدرا كبيرا من قيمته الغذائية حسب ما ذكر بعض خبراء التغذية. وفي الختام، لا يمكننا أن ننهي مقطعنا بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية لمزيج القرنفل مع الليمون، والتي ينصح بها أفضل أطباء التغذية العلاجية حول العالم. المكونات: 5 حبات من القرنفل، 3 حبات من الليمون، جذر زنجبيل 5 سنتي، عودين من القرفة، كوب ماء مغلي، ملعقتي عسل نحل. طريقة التحضير: نقوم بغسل حبات الليمون وتقطيعها إلى نصفين، وبعد ذلك نقوم بتقطيع جذر الزنجبيل إلى مكعبات صغيرة، ومن ثم ننقع كل من حبات القرنفل وقطع الزنجبيل والقرفة والليمون في كوب الماء المغلي وتغطيته جيدا لمدة 10 دقائق، ومن ثم نقوم بتصفية الكوب جيدا ونضيف للمنقوع ملعقتين من عسل النحل، ويتم شربه دافئا مرة واحدة يوميا قبل النوم ب60 دقيقة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.